بلاش راس بلاش. وتنوم العازب حجر الفلاحة وتنوم العازب حجر الفلاحة وتنوم العازب. يا معلم جلال دول صحابة يا جلال واحنا بنضحك مع بعض. طول عمر الجلال ابني يقول لي ابا انا نفسي ابقى فتوى عشان انصف المظلومين وانصر الضعف واغيد كل من كان في دقيقه. يابا انا نفسي ابقى فتوى عشان اخد من الاغنياء وادي الفقراء. يا صلاه النبي. ربنا يحميه الشباب. وانا من ناحيتي ما قصرتش معاه، علمته التحطيب والبكاس والبنيات وشيل الحديد وحكيت له اصول الفتوانه اللي على حق عشان اوعيه وارسيه لغايه ما استوى وطاب وبقى عال وطلب الاكال. يا حلو انت ايه انت حل وانا حل. خضتني يا سي جلال. انا مش هسألك انت جيتي ليه، لكن انا عايز اعرف انت دخلتي هنا ازاي. معلم عبده الهي يستره، قلت له ان انا بحبك ورايداك ومرادي ارتب لك اوضتك وفرشتك. ووضبتيها؟ هلكتني من تعبي، رقدت على السرير ما دريتش بقى الا بدخلتك عليا. ده جميل على العين والراس يا ست زينات. ست زينات ست زينات، ما ترفع التكليف يا معلم.
انت كلك مفهومية. مش هسوي انا مش فاهمة ايه اللي خلاك تغصب عليا اني اجي معاك. غسيل في حتتين غسيل، عاوزك تاخدهم فين؟ يا سلام يا اخويا، غسيل ايه ده اللي في نص الليالي؟ حط صوت الجلال يصحى. ما تضيعيش وقتك، انت ما بتزهقيش؟ انا؟ لا انت اصلك لسه ما تعرفنيش. اعرفك كويس اوي. تعرف عني ايه؟ اعرف انك زي الدنيا. وماله؟ ده حتى الدنيا بخير. بس مش دايما، دايما بتتقلب. ما هو يوم عسل ويوم بصل. والزنديق بيخرط بصل دلوقتي؟ دلوقتي انا ملكك. وقبل كده كنت ملك الزنديق، وقبل منه كنت ملك سمكة. انت مع كل فتوة، ولما تنتهي ايامه تسيبيه وتروحي للفتوة الجديد. حكم القوي يا سي جلال، حد يقدر يقول للغولة عينك حمرة؟ بعدين وحياتك، وحياتك انا ما كنت بعبر حد فيهم، هم اللي كانوا بيجروا وراي. ولا انت شايف اني ما استاهلش؟ لا تستاهلي كل خير. انت اللي تستاهل كل خير يا سيد المعلمين. وع كده انت باين البوزة اللي هتتمخر. استني بس استني، اسمعوا تسيبيني في الحالة دي. طب وانا مالي ومالك؟ دي مش شغلتك تريح الزباين. فاشر كان غيرك اشطر، ده نعمة معلمين وفندية. معلمين وفندية وفتوات كمان وشرف. بلك انت الزنديق اللي رقصك على واحدة ونص في الحارة وسمكة روخ، يا ما حفي وراي. كدابة، الفتوات كانوا ماشيين مع زينات، هيبصولك انت ليه؟ بصولي وجري ورايا، ايه قولك بقى؟ انا صحيح سكران لكن مش مغفى. يجري وراك يبقى مرت ايه؟ طب وانت بتجري ورايا ليه؟ لا انا حاجة تانية، انا بحب كويبة. لا خدها بالحلال احسن. حلال؟ وانت بتعرف الحلال بأمر التاء وهيبة. بأمر الده وده وده. وهيبة وهيبة، ايه اللي عملتي ده يا وهيبة؟ ما انت فاكر انك اشتريتني جارية بيه؟ اشتريتك ايه يا اخويا؟ دي شبكتك. انا هقف وسط الحارة واقول بقى على صوتي وهيبة بقت مرات الدهان، وهيبة بقت مرات الدهان. مهيبة. مع السلامة يا ست زينب. ده سي جلال.